السلام عليكم ورحمة الله، كل يوم وانتم بخير. اليوم حتكلم على موضوع مندوبي المبيعات للشركات الطبية، الميديكال ريبريزنتيف، وهذه المهنة اللي تشكل تحدي وتشكل مغامرة وتشكل ستريس بالنسبة لأصحاب هذه المهنة، واللي تعتبر من أصعب المهن في المبيعات اللي ممكن أي رجل مبيعات يمارسها، لأنه مختلفة تمام الاختلاف عن بيع أي منتج من المنتجات في أي شركة من الشركات غير المجال الطبي. في 2007 بدت رحلتي مع الشغل في شركات الأدوية. بعد التخرج من كلية الصيدلة عملت في شركة للأدوية في دمشق. كانت واحدة من الخمس شركات الأوائل على مستوى سوريا، وعملت معهم لمدة سنة تقريبا. خلال هذه السنة كان تعلم مبادئ أساسيات العمل كميديكال ريب، واللي هو مندوب للخدمات وتسويق المنتجات الطبية، وتعلمنا خلالها أساسيات هذا السوق. كنا تقريبا حوالي 18 مندوب في هذه الشركة، وكل واحد كان مسؤول عن منطقة، وكل واحد مسؤول عن مجموعة من المنتجات يسوقها لمجموعة من الأطباء. في هذه المهنة، اللي ما بيعرف عن هذه المهنة هدفها أنه تكون حلقة الوصل هو الشخص هذا، مندوب المبيعات أو المندوب الطبي، يكون هو حلقة الوصل ما بين الطبيب اللي بيكتب الوصفة وما بين الصيدلية اللي بتبيع الوصفة للعميل. فبالنص في مندوب بيعرض على الطبيب، وعميل أو مريض بيشتري من الصيدلية. فهذه الحلقة تعتبر من أعقد الحلقات اللي موجودة في نظام المبيعات، لأنه بيدخل فيها التأثير على الطبيب لكتابة هذه الوصفة وشرح هذا المنتج وما يميزه عن المنتجات المنافسة اللي موجودة ومالية السوق، وبالنسبة للصيدلية اللي بتدور على الفائدة الربحية أو الفائدة المالية بالنهاية من أي منتج بدخل إليها، لأنه هي منظمة ربحية. فهون بدخل عامل التأثير بالنسبة لهذا الشخص اللي بيشتغل بهذه المهنة، واللي هو المندوب الطبي. المندوب الطبي من واجبه انه يكون في عنده خلفية طبية عن المنتج اللي هو بيعرضه على الطبيب. فما بيصير اي واحد يدخل على طبيب ومو عارف اساسا ايش عم يبيع، لانه الطبيب بالنهاية بيدور على منتج يعطي فائدة مرجوة لمريضه، وبالتالي لما بيعطي الفائدة المرجوة المريض بيحس بشعور الرضا والسعادة، وهذا بيرجع بسمعة الطبيب. فهي حلقة متكاملة مع بعضها. فلما المندوب الطبي بيشرح هذه القيمة لهذا الطبيب بالشكل الصحيح وما يميزه عن المنتجات اللي موجودة في السوق، هون بيدخل مرحلة الإقناع بالنسبة للطبيب في كتابة هذه الوصفة وشرائها عن طريق الصيدلية. بالنسبة للوصفة بتنعطى للمريض، والمريض بيروح بيشتريها عن طريق الصيدلية. هون ما خلصت مهنة المندوب الطبي. المندوب الطبي خلص شغله وأقنع الطبيب وبكتابة هذه الوصفة. بيدخل المندوب الطبي بمسلسل آخر، واللي هو توفير المنتج اللي بيشتغل عليه في الصيدلية اللي بدها تصرف هذا المنتج. فبيدخل هون بحلقة المشتريات، وهذه حلقة المشتريات ممكن يدخل بدوامة يصير يلف فيها حوالين نفسه بسبب العروض الكثيرة اللي موجودة في السوق، والبدائل الكثيرة لبعض المنتجات اللي موجودة في السوق، نفس المادة الفعالة بنفس المنتج بنفس الاستخدام، ولكن بأسماء مختلفة لشركات مختلفة. فبتدخل هون العروض، وبصير الضغط على المندوب الطبي مندوب للشركة الطبية، بصير الضغط عليه تعطي أرخص، تخصم أكثر، تعطي بونص، أي حل تدور عليه بحيث أنه تدخل منتجك في هذه الصيدلية. فبيوقع تحت ستريس، ضغط عالي جدا من قسم المشتريات، وقسم المشتريات بيأثر على هذول المندوبين، وبالتالي لحتى يحصل على أعلى فائدة.
قسم المشتريات ما بينلام بهي الحالة، لأنه هو عم يدور على أعلى فائدة للمنظومة، إن كانت مستشفى أو إن كانت صيدلية خاصة أو إن كانت أي مركز لتقديم أي خدمة طبية. ولكن الضغط اللي بيوقع على المندوب الطبي ضغط غير عادي، لأنه مثل ما هو مضغوط داخل السوق، مدير أو قسم مبيعات بيضغط عليه لتحقيق رقم من المبيعات المطلوبة منه خلال الشهر. وفي بعض الشركات بتضغط على المندوبين نفسيا حتى، وممكن توصلهم لمرحلة من الاكتئاب النفسي نتيجة الضغط، انه انت مهدد بنهاية الشهر لو ما جبت التارجت المعين ممكن تطلع برا التيم، وممكن وظيفتك تتهدد بسبب هذه او قلة المبيعات اللي انت ما عم تقدر تجيبها اساسا، وبيوقع اللوم كله على هذا المندوب. فتخيل هذا الشخص تحت اي ضغط واقع، أقنع الطبيب بالخدمة أو بالمنتج، الطبيب كتب الوصفة، بيروح على الصيدلية بيقول له تبع الصيدلية، إن كان مدير الصيدلية، الصيدلاني اللي موجود أو قسم المشتريات، والله لازم تضبط نفسك لحتى ندخل لك المنتج في الصيدلية. طيب هذا المنتج أساسي، هذا بيقول له والله أنا عندي بدائل بالصيدلية ما راح أدخل منتجات جديدة، وبالتالي كل التعب اللي راح مع الطبيب راح في الصيدلية. فبيوقع هون المندوب تحت ضغط، بصير يضغط على الطبيب، الطبيب بيبدأ يكتب الوصفات، بتروح على الصيدلية، الوصفات لا يتم صرفها عن طريق الصيدلية ويتم تبديلها. وهون شغل كثير من المندوبين بيروح على الأرض، وتعب وجهد ومصاريف للمندوب نفسه وللشركة الموظفة لهذا المندوب، كثير من الجهد. حتى لو كانت الشركات نفسها طويل، ولكن في النهاية بتتطلب مبيعات، لازم تبيع لحتى تستمر. فهذا الضغط الثالث اللي بيوقع تحته المندوب الطبي في هذه المهنة. فمهم جدا في هذه الحلقة يكون الشخص اللي عم يقدم هذه الخدمة، هذا المندوب، هذا الشخص اللي أخذ من هذه المهنة كارير يشتغل فيها في حياته، يطور من نفسه ومهاراته. هذا نحن عم نحكي فرضا استخدم الدكتور الدواء اللي معروض من هذا المندوب، والدواء دخل الصيدلية تحت الضغط وتحت الاسترس. النقطة الثالثة الضغط اللي جاي من الإدارة بسبب تحقيق رقم من المبيعات. نجي لنقطة رابعة مهمة جدا وتغفلها كثير من الشركات الطبية، واللي هي الكواليفيكيشن بالنسبة للعميل، بالنسبة للمريض. المريض في كثير من الأحيان ما عنده ثقة لا بالوصفة، ولا عنده ثقة بالدكتور اللي كتب الوصفة، ولا عنده ثقة بالمنتجات الطبية، وبالتالي بيدخل هو في القرار وبيروح عند الصيدلية وبلش يشطب من الوصفة، هذا أنا بدي إياه وهذا ما بدي إياه وهذا شيله وهذا حطه. وبالتالي كل هذا الجهد والتعب بالنهاية لو ما تحول لعملية بيع ودخلت الفلوس الكاش بدرج الصيدلية لحتى تدفع للشركة المقدمة لهذا المنتج، كله راح في الأرض. فالواجب النقطة الرابعة اللي هي تثقيف العملاء بحالات طبية معينة والحلول لهذه الحالات الطبية. نحن ما عم نقول انه نتدخل بشغل الدكاترة، ولا نقول انه والله نوصف الدواء لعرض معين من خلال السوشيال ميديا، لكن اليوم أصبح تثقيف العملاء لأنهم هم بيدخلوا بحلقة البيع مع الشركات الطبية أصبح مهم جدا. وإذا ما كان عالي الأهمية ومن الأولويات في بعض الخدمات مثل شركات المقدمة للمكملات الغذائية والأدوية اللي توصف بدون وصفات طبية، فبيدخل العميل هون بقرار الشراء وقرار البيع أساسا لتكميل هذه الحلقة. فالمهنة، مهنة المندوب الطبي أو مهنة الصيدلة اللي بيشتغل فيها هذا المندوب الطبي، هذه من أسمى المهن لحتى توصل قيمة معينة، دراسات، أحدث الدراسات بالنسبة للأطباء، أحدث الاستخدامات بالنسبة للصيادلة. فمهمة جدا هذا الشخص يهتم بنفسه، يهتم بالباك جراوند اللي عنده الطبية، يثقف نفسه، يكون دايما up to date مع آخر المستجدات، آخر الأحداث اللي موجودة على أرض الواقع في المجال الطبي، لأنه مهمة جدا أنه يكون صاحب ثقافة عالية وما يستنى المعلومات تجي
من الشركة أو من المصدر أو من المدير، أو في بعض الأحيان بعض الشركات بتعمل برين ووش بالنسبة لهذا المندوب، والمندوب ما بيعود يشوف غير المنتج اللي هو بيشتغل عليه، وكل المنتجات الثانية بتنكب بزبالة. هذا الأمر لا يعقل. لازم يكون في عندنا نظرة عادلة لحتى نقدر نشتغل وننافس في السوق المحلية كمندوبين طبيين. هذه المعلومات تعلمتها عن خبرة 15 سنة في هذا المجال، عملت فيها مندوب طبي ومدير لفريق طبي، مؤسس لشركة طبية لتقديم هذه الخدمات أو هذه المنتجات، وأنا اليوم حابب أعرضها على طبق من ذهب، خلاصة 15 سنة ممكن تكون في بعض النصائح اللي ممكن أي واحد يستفيد منها في حياته المهنية وحياته الشخصية لحتى يتطور إلى مستويات أعلى. إذا كنت حابب تطور من نفسك وحابب أنت تشترك معنا في دورة لتطوير المهنة اللي بنشتغل فيها كمندوبين طبيين، لعرض المنتجات، تقفيل المبيعات، لحتى نجيب مستوى عالي من الاتفاقيات مع الشركات مع المستشفيات، أنصحك أنه تشارك معنا في هذه الدورة، لأنه هذه الدورة هي خلاصة خبرة 15 سنة في هذا المجال، اشتغلنا فيه ولمسناه، ولما نتكلم عن شيء نحن طبقناه، وبالتالي رح يكون في مصداقية بالعرض وتجربة على أرض الواقع تخرج من حيز الكلام فقط، تجارب نحول من خلالها المعلومات إلى معمولات، نحول المعلومة الانفورميشن إلى نوليدج نستفيد منها، وبالتالي يصير في عنا اكسبيرينس نستمر ونتطور من خلالها. شوفكم إن شاء الله معنا في الدورة. شو رأيكم؟ مستعدين؟ حياكم الله. اضغط على الرابط تحت. السلام عليكم.